Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك بالنسبة ان شاء الله للدرس ديال اليوم غنشوفوا كيفية البرمجة، يعني البرمجة ديال هاد الوحدة التحكم اللي هي ديلفي كما كتبان هنا، ديلفي دي سي ار. دونك هادي ديال كليو 2، دونك ديال كليو 2 ديازل. دونك بالنسبة للموتور ديازل. دابا غنحاولوا نشوفوا كيف تتم البرمجه ديالها بواسطه هذا الجهاز اللي هو ديلفي اللي كنعرفوه ديلفي ولا اوتوكون. دونك بحال يعني غنشوفوا واحد البرمجه اللي هي مهمه بزاف، يعني شي حاجه اللي مهمه سيتو في كل ما يتعلق بالديريكسيون بالنسبه لبواط فيتاس وبالنسبه للكليماتيزاسيون. يعني العمليه اللي كنديروا بواسطة الأجهزة ديال البرمجة نقدروا نديروها بواسطة هذا الجهاز اللي هو ديلفي. دونك هذا فهو ديلفي ولا اوتوكوم. دونك ديلفي ولا اوتوكوم. دونك هذا جهاز ديال الاوتوكوم ولا ديلفي كما كتلاحظوا معايا. غنشوفوا كيفاش الطريقة. دونك بالنسبه لهنا غنحاولوا بعدا نديروا واحد البرونشمون بالنسبه للبريز او بي دي. برونشمون بواسطه واحد الشيما، غنحاولوا نخدموا بواحد الشيما الكتريك. دونك عندي نحاولوا نبرونشيو عندي هنا. دونك عندي هنا غيكون عندي بلس غيكون عندي هنا E1. دونك هنايا E1 وغنديرو هنا جوج ديال لي ماس هنايا. جوج ديال لي ماس يكون عندي هنا. دونك جوج ديال لي بلس. الشيما ان شاء الله نخليها لكم في اخر الفيديو. وخصنا هنا الخيط ديال الكالين، وهذا اللي هو بي 4. فوالا دونك هي هادي الشيما اللي غادي نخدم بها ان شاء الله. هي الشيما. غنحاولوا نبرونشيو هذا هنا. غادي نبرونشي لاليمونطاسيون ديال 12 فولت. دونك لاحظوا معايا هنا بالنسبه لاباغي غادي نبرونشيو ليها فيش. لاباغي خدامه. دونك غنمشيو دابا للحاسوب باش نشوفوا هاد الكونفيغوراسيون ونشوفوا شنو بالنسبه للدياغنوستيك اللي نقدروا كاع نديرو في هاد السياره هادي. دونك غادي نمشيو مباشره للحاسوب، نمشيو للحاسوب ديالنا. دونك كما كتلاحظوا معايا الشيما هي هادي. الشيما ديالنا هي هادي. انا غنحاول ان شاء الله نخليها لكم في الاخير ديال الفيديو. دونك غادي نمشيو هنا نمشيو لديلفي مباشرة. ديلفي دونك كيف ما كانت الفيرسيون سواء 2015 سواء 2016. دونك بحال
دونك لاحظوا معايا هنا دونك غادي نمشيو هنا نديرو رونو نمشيو للكليو باش توضح الصورة أكثر. فوالا باش توضح الصورة أكثر للناس الإخوان. دونك غادي نمشي 2007 نمشي لديازل نمشي لكنفكا وغنمشي هنا ندير اوكي. دونك لاحظوا معايا هنا فوالا. دونك هي دخلت لينا. دونك هنا كنقراو لي كود ديفو كما العاده. دونك هما لي كود ديفو اللي عندي. دونك هادو لي كود ديفو اللي عندي في السياره. هنا ليفاسمون. دونك الا بغيت ندير ليفاسمون دونك كما كتعرفوا هنايا هاد لي كابتور لي زاكتواتور ديما لي كود ديفو ديال رونو داسيا تيبداو بالدي اف، اما تيكونوا بيرمانون انترميتون ولا تيكونوا بيرمانون. هادشي راه باين. دونك هنا عندي 10 ديال لي كود ديفو. بالنسبه لي بارامتر تبعوا معايا هنا. دونك لي بارامتر هنا تيعطيني ريفيرونس ديال او سي يو 82 00 29 68 07. دونك 82 00 6. دونك فوالا 80 00. دونك هاد الريفيرونس ديال لو سي يو هو اللي كنقدر نلقى في وسط من الكالكولاتور. يعني مكتوب على التيكيت ديال الكالكولاتور عندي ريفيرونس فورنيسور، عندي النيميرو ديال البروغرام هو هذا 00 او بي، وعندي النيميرو ديال الفيدياك. هاد النيميرو ديال الفيدياك كنحتاجو الا غنخدم بالديالوجيس ولا. وعندي النيميرو ديال الفيرسيون لوجيسيال، يعني اللوجيسيال باش خدامه الكالكولاتور. وعندي النيميرو دو فيرسيون نيميرو ايطالوناج حتى هو. وعندي الفيرسيون الكترونيك هو 82 00 81 04 50. دونك هاد لي ريفيرونس كنقدر نلقاهم مسجلين على التيكيت ديال الكالكولاتور. مزيان. دونك غادي نمشيو لي زوطا بارامتر باش تفهموا معايا. تبعوا معايا هنا بالنسبه لي كود ديال لي زانجيكتور. لي كود انجيكتور حيت من بعد غنشوفو كيفاش ندخلو هادوك لي كود ديال لي زانجيكتور. لي زوطا بارامتر اللي غنشوفو عندي هنا ريجيم موتور هو 0. عندي لا بريسيون ديال الكاربيرون، لا طونسيون اللي كتوصل للكابتور. عندي كابتور دو طومبيراتور ديال ادميسيون. عندي لي سوباب. عندي كابتور دو بوزيسيون سوباب وسيكلاج ديال لو جي ار. عندي كابتور دو بريسيون. دونك هادشي ان شاء الله مازال غنطرقوا ليه في دروس اخرى بالنسبه لي كابتور او لي زاكتواتور. كملوا بالنسبه لي بارامتر. سوباب دو كوموند رالونتي فالو سيبلي. température de liquide de refroidissement. هنا لا طونسيون باتري كما تلاحظوا معايا. دونك هاد لي بارامتر راه مهمين. دونك دابا حنا خدامين سور طابل فوق الطابله بحال اللي خدام في السياره. عندي لا طونسيون باتري 12 فولت. لا بريسيون دو رومب هنا كيعطينا بريسيون ماكسيمال اللي هي 2000 يعني 2000 بار. وعندي الكاركتيرستيك في الديماج خص تكون 475. دونك بريسيون ريفريجيرون 36 بار حيت دابا عطانا الماكسيموم حيت ما عنديش كليماتيزاسيون، ما راكبش عندي، ما عنديش الغاز انسي دو سويت. دونك هنا بالنسبه لي زوطا بارامتر لا فيتاس ديال الفييكول، لا طومبيراتور كاربيرون، لا بريسيون اتموسفيريك، لا بريسيون دادميسيون، لاكسيونو دافونس دانجيكسيون، شارج كالكولي دو ديبي ديرماسيك يعني الديبي متر شحال تيعبر ليا الديبي متر. والديبي ديال الكاربيرون تيتعبر بالميليغرام بار كوب، دونك هادشي هذا هو هاد الشيء، هاد لابارتي الاخوان ديال
ديال لي بارامتر، هذا هو اللي كنسميه الدياغنوستيك. خصك هادشي تفهمو وتعرف كل حاجه اش كتعني. عندي هنا لوفيرتور ديال السوباب ولا كلابي ديال لو جي ار، لا كوموند مع لوفيرتور البورسونتاج باش محلول، وعندي الكليماتيزاسيون شحال كيكونسومي داك الموتور من وات، يعني شحال كيكونسومي من وات. وعندي او سي او فيروي، هذه عندها علاقه، او سي او فيروي عندها علاقه بلونتي ديماراج، يعني الكالكولاتور فيروي دابا. علاش؟ حيت لونتي ديماراج اكتيف. إذا يكون لونتي ديماراج اكتيف كيكون عندي لو سي او فيروي. وكان دابا عندي الكود مقري والسيروت وعندي الكيت كامل، غيكون عندي هنا او سي او فيروي، غتكون عندي نو. فويون ديال بريشوفاج اكتيف. هنا تيموان دو كوموند ديفو اناكتيف، يعني ماشي علاش. عندي كوموند تيموان دياغنوستيك امباركي اناكتيف اللي هي تشيك. رولي كومبريسور كليماتيزاسيون اناكتيف ما خدامش. هاد الاناكتيف وهادشي كون دابا السياره عندي مخدم غيبان لي اكتيف، يلا هنا اللي خدامه ليا دابا هنا التيموان ديال السخونيه، البولات السخونيه ولا التيموان ديال البريشوفاج. شوفوا لي زوطا بارامتر. عندي هنا هذولي سيرفو، عندي هذولي ديال الكون فيتاس، هادشي كله ديال الفونتيلاسيون، فونتيلاتور ورفواديسمون، لا بومب ا هوت بريسيون، سوباب او جي ار، لا كوموند دو بريشوفاج. دونك الاخوان بغيت نغتنم نيت الفرصه ونشرح لكم هاد لي بارامتر واحد بواحد. ريغولاتور دو فيتاس، ريغولاتور دو فيتاس واش خدام ولا ما خدامش، وليميتور دو فيتاس. يعني الفرق بين ريغولاتور دو فيتاس وليميتور دو فيتاس ان ليميتور دو فيتاس تنخدمو وسط المدينه، ريغولاتور دو فيتاس تنخدمو في طريق طويله. يعني ملي كان فيكسي الفيتاس على واحد العبار 120 ولا 150 ولا، وكنطلق لا بيدال، هذا كيتسمى ريغولاتور دو فيتاس. الاخر ليميتور دو فيتاس كنحدد لا ليميت، كنليميتي السرعه ديال الطوموبيل 120 ولا 60 ولا 80 على حساب داكشي اللي بغيتي انت. هنا الشوفاج ديال الباربريز، هذه بالنسبه للتيموان كتسمى ديال ديجيفراج واش خدام ولا ما خدامش. لا بيدال ديال الفران غولاشي، يعني ملي كان انوار كتكتب ليا تما ابويي، دابا غولاشي طلق. كونتاكتور الفران سكوندير. كوموند كليماتيزاسيون، ملي كنوريك هنا كيعطيني اكتيف ولا اناكتيف، حيت انا ما موريكش على الكوموند ديال الكليما. لا كوموند فيتاس رابيد، لونيتي دو فونتيلاسيون. كوموند فيتاس دونك هادي حتى هي ديال لا فيتاس، تيخدم البريمي فيتاس في الفونتيلاتور ديال السيركوي ديال الماء ولا سيركوي دو فواديسمون. دونك الفونتيلاتور 1 فونتيلاتور 2 دوموند داكسيليراسيون ديال لافونتي، يعني واش انا كنبغي، يعني كندوموندي اكسيلير، يعني في الرالونتي وبغيت ناكسيلير ولا لا. هنا عندي مود كوموند فيتاس، mode commande vitesse de véhicule, contacteur fonction tension gauche, tension droite sur le volant de direction, code programmé. يعني code programmé non. يعني واش هاد السيارة داخل ليها الكود وكان دابا مبروغرامية وكان عندي الكيت غيعطيني هنا وي، هنا عطاني نو. متفقين؟ دونك هادي حاجة. بالنسبة للمسائل الأخرى، حويجات اخرين اللي نزيدو نوضحوهم. هنا عندي ايطا موتور اليمونتي مانتونون، يعني ايطا موتور بان الكالكولاتور دايز عليها لاليمونطاسيون. مزيان، غادي نمشيو هنا ريغلاج، هادي مهمه. هاد لي ريغلاج هما اللي نشرح لكم مزيان. ليكتور ديال الكونفيغوراسيون، هنا هادي هي البرمجه، هادشي اللي كنهضر عليه دابا وهادشي اللي بغيت نوصل ليه. دونك البرمجه ليكتور دو كونفيغوراسيون كيعطيني الكونفيغوراسيون، تبعو معايا مزيان. نكليكي على اوكي باش يطلع ليا لي سيستيم. دونك هادو هما اللي نقدر موديفي فيهم. دونك انفورماسيون كليماتيزاسيون سون كليما. هنا عندي كونفيغوراسيون بواد فيتاس، الا جبت مثلا هاد الكالكولاتور ركبتها في واحد السياره اللي فيها بواد فيتاس اوتوماتيك ما غاديش تخدم. دونك لاكسي ما غاديش تكون لا ريبونس، حيت هادي مكتوبه فيها بواد فيتاس اوتوماتيك. والعكس، الا كانت عندي مثلا السياره فيها بواد فيتاس ميكانيك وهادي مبروغرامي على بواد فيتاس اوتوماتيك، غيكون ما غاديش يخدم ليا، غيكون عندي مشكل. دونك خصها تكونفيغيرا. متفقين؟ ولا نخدم في الفلاش، ولكن هنا من الاحسن هذه طريقه سهله وفي متناول الجميع. انفورماسيون كليماتيزاسيون اونيتي دو بومب، الا كانت عندي ديريكسيون الكتريك ولا ميكانيك. هنا الصون يعني الديريكسيون عندي ميكانيك. تيرمو بلونجور
التيرموبلونجور هو واحد السيستم تيكون بزاف في البلايص اللي فيهم الثلج بحال كندا، بحال باش داك الماء ما يجمدش. ما عليناش هنا دايرين افيك، يعني هاد الكالكولاتور ديال برا ليميتور د فيتاس ريغولاتور د فيتاس 100، يعني ما عنديش هداك السيستيم ديال ليميتور ريغولاتور. دابا هاد هادو نقدر نموديفي فيهم، نقدر ندير الصون ديال افيك من هنا. كيفاش؟ حنا غادي نشوفو كيفاش. ركزوا معايا على هاد لابارتي. بالنسبه لهنا كونفيغوراسيون بروتيكسيون دي كونسوماتور الكتريك. لي كونسوماتور الكتريك كونفيغوري، يعني لي كونسوماتور الكتريك. نعطيكم ان اكزومبل باش تفهموا معايا. هنا لي كونسوماتور الكتريك اش كنقصد؟ كونفيغوراسيون دو بروتيكسيون، يعني بحال داك السيستيم ديال لا بروتيكسيون الا خدم بحال داكشي ديال اللي كتكون في بيجو، تيكون في بعض السيارات، يعني لا كونسوماسيون كيخدم واحد شويه بحال الشجره كتبقى خدامه شويه وتقطع، يعني باش كنحافظوا على لا كونسوماسيون الكتريك. انترديكسيون كونفيغوراسيون ديال الديماج، هادي مهمه. هادي اش كتعطيني؟ قال لك سات كوموند كوبي. هادي الا بغيت دابا انترديكسيون لا كونفيغوري لانجيكسيون، الا بغيت نحبس الكورون على لي زانجيكتور مده 30 دقيقه، الا كليكيت على اوكي غادي تحبس لي لاليمونطاسيون مده 30 دقيقه. متفقين؟ هذيك نقدر نديرها مثلا الا بغيت نبقى نديماري موتور خاوي بلا ما نضيع المازوت، ولا مثلا بغيت نتيستي لا بريسيون بالكومبريسيوميتر، بغيت نعبر لا بريسيون ديال لي سيلندر مثلا، نقدر. دونك هادي من جهه. مساله اخرى نزيدو نشوفو حوايجات اخرين. كونفيغوراسيون ديمينيسيون د رالونتي، نقدر نموديفي هنا الرالونتي، نزيد في الرالونتي وننقص فيه، ولكن شحال عاطينك augmenter le régime au minimum ديال بلس 50 et par يعني كتزيد فيه غير واحد 50 دوره في الدقيقه، اما كتزيد ولا كتنقص ب 50 دوره في الدقيقه. وهذا الشيء خص يكون الكونتاكت مديور والموتور ساكت. لي فاسمون لي بارامتر ادابتاتيف، هنا الا بدلت شي كومبوزون، هنايا من لي كومبوزون مثلا نقدر ندير لي فاسمون ديال البارامتر ادابتاتيف، وكيعاود الكالكولاتور كياخذ لي بارامتر جداد ديال لي زوطر كابتور لي زاكتواتور. متفقين؟ مزيان. دونك هنا افاسي كونفيغوراسيون اون سي يو. دونك لا كونفيغوراسيون تبعوا معايا مزيان، هذه مهمه. الا بغيت نمسح هذيك الكونفيغوراسيون انا غندير وي، غنفاسي كلشي داكشي ياك، وغادي نمشي نعاود ندير ليغ لا كونفيغوراسيون ليكتور. هنا كنقدر نموديفي باش تفهموا معايا. هادشي كامل ملي كندير ديك لي فاسون هادشي كامل كيتمسح مزيان. دونك نمشي دابا تيك هما لي زاكتواتور باش كنتيستي لي زانجيكتور. نتيستي دابا فين؟ دابا السؤال الا بغيت ندخل لي كود ديال لي زانجيكتور فين كنمشي؟ دابا في هاد لي مارك ديال دي سي ار غالبا كنمشي لهنا écriture dans le CU. هاهي الرابعه هادي كنمشي لهنا. دابا الا بغيت ندخل لي زانجيكتور ها هما كود انجيكتور نيميرو 1. ها الكود ديال الانجيكتور فين تيكون؟ شوف شحال كيكون فيه من الرقم، تيكونوا فيه حروف كبيره. شحال تيكون فيه من الرقم؟ ها هو 16، يعني كندخل 16 رقم. لو نيميرو اي بروج، يعني هذه مهمه. l'injecteur numéro 1 est plus proche de le volant moteur، يعني numéro 1 تيبدا من الفولون موتور. متفقين؟ دونك هنا نقدر ندير اوكي وندخل ديك 16 رقم مثلا بار اكزومبل هذا، وكندير اوكي باش ندخل الكود ديال الانجيكتور. هنا كونفيغوراسيون، لا كونفيغوراسيون دي تيرموبلونجور، وهنا لا كونفيغوراسيون ديال لا بومب الكتريك ديريكسيون اسيستي، وهنا الكونفيغوراسيون ديال الكليما، وهنا كونفيغوراسيون ديال البواط فيتاس. نبداو بالبواط فيتاس. دونك الا بغيت دابا نكونفيغوري البواط فيتاس اشنو كندير؟ الا عندي بواط فيتاس، الا عندي بواط فيتاس اوتوماتيك كنكتب واحد، مانيوال كنكتب زيرو. هنا نشوفو كيفاش. روبوتيزي كنكتب جوج، يعني لي تيب هنا ديال لي بواط فيتاس.
اما روبوتيزي اما اوتوماتيك اما مانيول. دابا هنا الا دخلت انا عندي السياره، هاد البواتي اللي جبت مثلا فيها بواط فيتاس ميكانيك، انا في الطوموبيل عندي بواط فيتاس اوتوماتيك. دابا غندخل باش نكونفيغيري، غنكليكي اوكي وغنكتب هنا واحد، يعني غنكتب واحد وغندير اوكي. دابا نورمالمون الا دخلت، الا كتبت هنا واحد كليكيت على اوكي، الا مشيت دابا لهنا خصني نلقى البواط فيتاس، خصني نلقى ليكتور كونفيغوراسيون، خصني نلقى بواط فيتاس اوتوماتيك. متفقين؟ دونك هنا خصني نلقى بي في ا، يعني بواط فيتاس اوتوماتيك. هنا كنوريكم الكونفيغوراسيون هي في الطوموبيل غادي تخدم احسن وافضل. بغيتي مثلا بواط فيتاس روبوتيزي، غتجي لهنا وغدير 2 وتكتب مثلا écriture dans le CU، غيعطيك هنا ما يعطيكش échec opération réussie، يعني دازت. متفقين؟ وغتمشي لابواط فيتاس تلقاها. بالنسبه تاني الا بغيت نكونفيغيري الكليماتيزاسيون، مثلا بغيت نكونفيغيري الكليماتيزاسيون، غادي نجي هنا نفس الشكل. الا عندي الكليماتيزاسيون هانتوما تبعو معايا هنا، هانتوما هنا الا ما عنديش الطوموبيل ما فيهاش الكليمه كندير زيرو، عندي الكليمه بوكل فروا كندير 3، عندي كاباسيتي فاريابل يعني كليمه اوتوماتيك فاريابل، ولا عندي كاباسيتي فيكس كندير 1 2 3 0. دابا حنا غنديرو 3 مثلا، اون فوا غندخل هنا ندير 3 يعني غتولي عندي بوكل فروا، تولي عندي الطوموبيل فيها الكليمه. ملي غندخل لهاديك الكونفيغوراسيون غنلقى كليماتيزاسيون. بعض المرات ثاني الديريكسيون بالنسبه للاخوان، بعض المرات كاين اللي كيركب دابا هاد لي كالكولاتور كيجيبها من لافيراي كيركبها كيكوديها، ملي تيديماري كيلقى الديريكسيون قاصحه، يعني الديريكسيون دور. اش خصو يدير في هاد الحاله؟ خصو يجي لهنا يكونفيغيري، يشوف واش عنده الديريكسيون. الا كانت عنده الديريكسيون الكتريك، يعني الا كانت الديريكسيون الكتريك غيكتب 1، عنده الديريكسيون ميكانيك غيدير 0. كانت الديريكسيون الكتريك، الا كانت عندك الديريكسيون ميكانيك دير 0 غتخفى في الديريكسيون يخدم داكشي عادي. والعكس الا عندك مثلا الديريكسيون الكتريك وكانت هي بواتي فيها ميكانيك غتلقى الديريكسيون قاصحه. دونك خصك تدخل هنا 1 على اساس انه الديريكسيون الكتريك. كنجي لهنا تنكتب رقم 1 تندير اوكي باش كتدخل لوبيراسيون. متفقين؟ دونك هذا اني سي باش نوريكم شنو الطريقه اللي باش نوريكم الطريقه كيفاش كتخدم، كيفاش كيخدم هاد الكونفيغوراسيون. يعني بهاد لاباراي ديال فيه، حتى هاد لاباراي ديال فيه ماشي يعني ما تحقرهاش، راه فيها شي حويجات اللي زوينين صراحه، فيها شي حويجات اللي هما مزيانين. دونك هنا اون فوا غتجي هنا تدخل الكونفيغوراسيون، ملي غتموديفي هادوك لي بارامتر غتكليكي هنا كونفيغوراسيون، غيطلع لك كاع الحوايج اللي كاينين عندك في السياره والحوايج اللي ما كاينينش. فين كندير الكونفيغوراسيون؟ هنا. دونك هنا كنكونفيغيري الكليما، البواط فيتاس، لا بومب، تيرمو بلونجور، تا ريغولاتور ليميتور. الا عندك ريغولاتور ليميتور غتكتب رقم 1 ها هي، ما عندكش في الطوموبيل تكتب 0 وغتكليكي على اوكي. متفقين؟ دونك لهنا الى هنا غادي نقول لكم الله يعاونكم ويسالي الفيديو. والناس اللي عجبهم الفيديو يديروا لايك، كليكيو على يوريكو على داك البوطون ديال لايك. حتى الناس اللي ما عجبهمش يوريكو على ديسلايك، ما عنديش مشكل، شي داكشي عادي، النقد ماشي مشكل. يلا الله يسر الجميع، الله يعاونكم، السلام عليكم. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك، ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة. كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.